مرحبا، بهذا الفيديو رح أشرح لكم عن موضوع بسيط ولكن للأسف يتم تعقيده عن طريق تحويله لحفظ ونيمونيكس بتصعب على الطالب، ألا وهو الميرمرز وكيف أحدد هل هاي الميرمر سيستوليك أو دايستوليك. الميرمر هو الإشي زي ما إحنا بنعرف هي صوت غير طبيعي ناتج لمرور غير طبيعي للدم في أحد صمامات القلب الأربعة، وبتنقسم إلى نوعين حسب طبيعتها، إلى سيستوليك أو دايستوليك. أوكي، شو يعني سيستوليك وشو يعني دايستوليك؟ سيستوليك يلي هي الفترة اللي بيكون القلب عم بينقبض فيها، دايستوليك هي الفترة اللي القلب عم بيسترخي فيها. فسيستوليك بنرمزلها أو بنختصرها ما بين S1 ل S2، ودايستوليك ما بين S2 إلى S1. تمام؟ شو يعني هذا الحكي؟ S1 اللي هو الصوت اللي إحنا بنسمعه، اللي هو الصوت الأول اللي إحنا بنسمعه اللب. S2 اللي هو الصوت الثاني دب، لما نحط السماعة على صدر المريض بنسمع لب دب لب دب. تمام؟ S1 ناتج عن تسكيرة ال AV valves، وال S2 ناتج عن تسكيرة الأيورتيك زائد البلمونري. هاي كمقدمة. أوكي، هلأ لنفرض بدي أتخيل أنا إنه هاي القلب بحجراته الأربعة. تمام؟ وفي عنا الأيورتيك أرتري وفي عنا البلمونري فرضا. أوكي، الرسمة طبعا توضيحية. هلأ بدي أتخيل إنه القلب عم بنقبض، القلب حاليا في مرحلة سيستولي. أوكي، وهو القلب عم بنقبض. شو الصوت غير الطبيعي اللي أنا بدي أسمعه؟ أول إشي بدي أعرف الطبيعي عشان أعرف المش طبيعي. الطبيعي إنه هو القلب عم بنقبض، الدم رح يتحرك إلى البلمونري والأيورتيك. أوكي، والAV فالفز المفروض إنها تكون مسكرة، مش عم بتطلع ولا عم بتدخل دم. تمام؟ وأصلا الفالف شو تعريفه؟ الفالف بالطب هو زي معبر يسمح بمرور الشيء باتجاه واحد، الدم باتجاه واحد، يعني روحة بدون رجعة. أوكي، هيك وظيفتهم الطبيعية، فأي رجعة فيهم هي غير طبيعية، أي مرور مش طبيعي راح أسمع برضه صوت غير طبيعي. تمام؟ اوكي، فانا سمعت، حطيت سماعه صدر المريض وهو القلب بنقبض بين S1 و S2، سمعت صوت غير طبيعي. كيف بدي اعرف شو هذا الصوت؟ هذا الصوت بده يكون جاي يا اما من عبور الدم في الايورتا او عبور الدم في البلمونري بشكل غير طبيعي، في اشي مضيق عليهم، في اشي مش عم بخليهم يمروا هذا المرور السلس اللي انا مش مفروض اسمع عنه صوت. فشو راح تكون الباثولوجي؟ بدها تكون ستينوسس، صح؟ في اشي هون مضيق عليهم مش مخلي الدم يمر بشكل طبيعي. اوكي، اذا انا لحد الان طلع معي two murmurs systolic اللي هم الأيورتيك stenosis أو البلمونري stenosis، هدول الاثنين stenosis. أوكي، بالمنطق. تمام، شو كمان حكينا احنا بالوضع الطبيعي المفروض يكون اثناء السيستوليك؟ المفروض الاي في فالفز تكون مغلقه، صح؟ شو يعني مغلقه؟ يعني ما بترجع الدم لورا. طيب اذا انا سمعت صوت غير طبيعي، في معي 4 احتمالات، خلصنا 2 منهم، ضل احتمالين انه في دم عم برجع بشكل غير طبيعي من الفنتريكل من الفنتريكلز للاتريوم بسبب انها هاي الفالفز insufficient، بسبب انها هاي الفالفز راخيه مرتخيه بغض النظر عن الباثولوجي، فعم بترجع الدم لورا بدل ما تخليه ثابت هون بالفنتريكلز. اوكي، اذا شو كمان طلع معنا كمان مشكلتين اللي هم المايترال او الترايكاسبت ريجرج. تمام، هاي خلصنا السيستوليك ميرمرز بدون حفظ، خلصناهم بالفهم وبالمنطق. اوكي، regurgitation او insufficiency. regurgitation يعني رجوع الدم. تمام، هلا نيجي للدياستوليك. بدنا احنا نتخيل انه هاي القلب اوكي بحجراته الاربعه وعم بيعبي دم، صح؟ القلب مسترخي، الاي في فالفز فاتحه ومفروض انها بتدخل الدم من الاتريا للفنتريكلز. اوكي، والايورتيك فالفز والبلمونري المفروض انهم مسكرين. تمام، طبعا احنا بنحكي عن اشي بيصير باجزاء من الثانيه، يعني ما الواحد يتخربط يتخيل انه شو يعني مسكرين شو يعني فاتحين. يعني القلب كل انقباضه عمليه جدا سريعه، بس احنا لغايات الشرح بنحكي يعني مسترخي وهكذا. طيب، فشو انا اذا سمعت صوت غير طبيعي بالدايستولي وهو القلب عم بيسترخي بين S2 و S1، شو راح يكون هذا الصوت؟ يا اما في اشي عامل لي تضيق هون، عامل لي ستينوسز، مش مخلي الدم يمر هذا المرور السلس بين الاتريا والفنتريكلز، يا اما الدم عم برجع بشكل غير طبيعي، الفالف هذا insufficient، مش عامل وظيفته الطبيعيه انه يحافظ على الدم يمشي في اتجاه واحد، وعم برجع من الايورتيك والبلمونري. اوكي، فشو صفى عنا 4 مشكلات، صح؟ تعمل دايستوليك ميرمرز اللي هي يا اما الاي فالفز اللي هم الاثنين الترايكاسبت والمايترال عم بيصير فيهم ستينوسز، يا اما الايورتيك والبلمونري بيصير فيهم ريجرجيتيشن. باختصار هاي كل القصة، والموضوع
ابدا مش حفظ، الموضوع فهم، والكارديولوجي كله فهم. هلا لو نيجي نطبق هذا الكلام عمليا على اي ميرمر احنا بنعرفها، فرضا الايورتيك ستينوسس، بدي اتخيل هاي القلب، دائما ارسموه براسكم وارسموا الارتري او مكان المشكله، وتخيلوا انه في ستينوسس هون، في اشي عامل لي تضيق مش مخلي الدم يطلع، فانا راح اسمع صوت غير طبيعي. متى راح اسمعه؟ وهو الدم بيطلع بشكل طبيعي بالايورتا، يعني بالسيستوليك، يعني بين S1 ل S2. تمام؟ كيف طبيعته؟ بقدر اتخيلها من المرض. يعني انتوا تخيلوا وهو ماشي هون، اكتر اشي رح تسمعوها في بداية مشيته. تمام؟ فشو رح يوصفوا لك اياه؟ كريشندو دي كريشندو، يعني زي كأنه بتصاعد بعدين بنزل الصوت. اوكي؟ فهيها لو نيجي نطبقها كمان على اي شيء رح نشوف برضو انه الموضوع سهل. الميترال وترايكاسبيد ريجيرج زي ما حكينا، وهو القلب عم بنقبض وهو بالسيستوليك. اوكي؟ المفروض انهم هدول مسكرين، صح؟ فاذا انا كانوا فاتحين، كانوا مرتخين، فيهم مشكله الاي في فالفز اللي هم الميترال او ريجيرج، راح اسمع صوت اثناء السيستوليك. طب متى راح اسمعه؟ هل راح اسمعه بدايتها، بنصها، في اخرها؟ راح اسمعه كل فتره السيستوليك، لان هالميرمر مش اشي جاي يعني انه على بدايه يعني مش زي ما بنتخيل هون بالايورتيك ستينوسيس انه جاي المشكله راح اسمعها انا في بدايه المشكله، بعدين خلص راح تخف المشكله مجرد ما يعبر الدم. لا، هي طول ما هو القلب عم بنقبض وهاي الفالفز هي عم بترجع الدم لورا، فانا راح اسمع المشكله طول فتره السيستوليك، فاسمها هولوسيستوليك ميرمر. تمام؟ وهذا الحكي بينطبق على كل الميرمرز، والموضوع ابدا مش حفظ، الموضوع فهم. وشكرا لكم.